كريم ديرماسوفت هو أحد منتجات شركة ماش للأدوية والمستحضرات الطبية. تم تصنيعه من منتجات طبيعية خصيصا للعناية اليومية بالبشرة والوجه وعلاج بعض الأمراض الجلدية والتناسلية الناتجة عن الالتهابات التي تصيب الجلد سواء الحادة أو المزمنة. يستخدم هذا الكريم على الجسم والوجه وهو ملائم لجميع أنواع البشرة. مكونات كريم ديرماسوفت: يتكون كريم ديرماسوفت من فيتامين أو أو فيتامين ه، وهو أحد الفيتامينات القابلة للذوبان في الدهون، ويطلق عليه إكسير الجمال، وذلك لاحتوائه على مضادات الأكسدة التي تعمل على حماية خلايا الجسم والأنسجة من التلف وتقلل من فرص ظهور التجاعيد في البشرة، كما أنه يعمل على مقاومة الجذور الحرة في الجسم وبالتالي يحارب الشيخوخة ويزيد من عمر الخلايا. أضف إلى ذلك أن فيتامين أو يعمل على علاج بعض المشاكل الجلدية التي تنتج عن حروق الشمس وعوامل الجو الضارة، وذلك عن طريق تعزيز إنتاج الكولاجين في الجسم، وهو ما يعمل على إعطاء البشرة الحيوية والنضارة، ويكسب الجسم نعومة وليونة فائقة، ويعمل على علاج جفاف البشرة ومحاربة علامات تقدم في السن. مادة الألونتوان وهو عبارة عن مركب كيميائي يتم إنتاجه من حمض اليوريك، ويستخدم بكثرة في صناعة منتجات تجميل ومنتجات صحة الفم وكريمات واقي الشمس وكريمات العناية بالبشرة واليدين، كما يدخل أيضا في مكونات أدوية علاج المشاكل الجلدية، وذلك لما له من تأثير مضاد للتهيج ووقائي للجسم، ويساعد على التئام الجروح من خلال تسريع وتيرة بناء الخلايا وتجددها، كما أنه يعمل على زيادة نعومة البشرة وترطيبها من خلال تحسين عملية تقشير الجلد لطرح الطبقة الخارجية من الجلد الميت وزيادة المحتوى المائي في الأنسجة خارج الخلية، هذا بالإضافة إلى التأثير التلطيفي لمادة الألونتوان والتي تعمل على علاج الحكة الخفيفة إلى المتوسطة في التهاب الجلد التأتبي. مادة البونتينول وهو فيتامين B5 الموجود في جميع الخلايا الحية تقريبا، والذي يعد من أكثر العناصر انتشارا في تحضير كريمات العناية بالبشرة والشعر وعلاج الكثير من المشكلات الجلدية، حيث أنه يعمل كمضاد للالتهابات الجلدية، وهو ما يساعد في تخفيف الحكة وعلاج الإكزيما بأنواعها، بالإضافة إلى تلطيف الجلد وتخفيف الإحمرار وعلاج حالات الطفح الجلدي. وتدخل هذه المادة في تركيب كريمات حب الشباب، وذلك كونها مصدرا غنيا بالعناصر المضادة بالميكروبات التي تحد من نمو وانتشار البكتيريا، كما تعمل هذه المادة على تقليل ظهور الخطوط الدقيقة ومحاربة التجاعيد والشقوق الحرة، وترطب الجلد مما يساعد على تجديد الخلايا والتخلص من مشاكل البشرة وخاصة البشرة الدهنية. فوائد كريم ديرماسوفت: يستخدم كريم ديرماسوفت في علاج الحالات المرضية التي يصاحبها التهاب جفاف في البشرة أو التهاب الجلد، علاج حالات جفاف البشرة خاصة في فصل الشتاء، علاج حالات التهاب الجلد الناتجة عن حروق الشمس أو التعرض للمواد الكيميائية أو المنظفات، يستخدم في علاج خشونة الركب والأكواع وكذلك تشققات الكعبين والقدمين، يستخدم كذلك بعد إجراء تقشير للبشرة والوجه من أجل الترطيب، يستخدم بشكل يومي كعلاج مساعد لتفتيح الجلد، يستخدم في علاج الإكزيما التأتبية عند الأطفال، ترطيب الجلد والبشرة عند الأطفال خاصة في فترة الصيف، علاج حالات الصدفية، تخفيف من حالات الإكزيما وما يصاحبها من أعراض، علاج مرض السمات الجلدي ومرض جفاف الجلد المصطبغ، علاج حالات الطفح الحراري في فصل الصيف. بالإضافة إلى ذلك قد يستخدم كريم ديرماسوفت لتسهيل خروج الشعر من تحت الجلد خاصة في حالة بشرة الإوزة. موانع استخدام كريم ديرماسوفت: يمنع استخدام كريم ديرماسوفت في حالة إذا ما كان الشخص يعاني من حساسية العطور أو لأي من مكونات هذا الكريم. لا يستخدم كريم ديرماسوفت أيضا في حالة أمراض الفطريات.
الأضرار والآثار الجانبية المحتملة لاستخدام كريم ديرماسوفت. كريمات ترطيب الموضعية بشكل عام نادرا ما ينتج عنها آثار جانبية مثل الإحساس بوخز بسيط أو حرقان بعد وضع الكريم مباشرة، وسرعان ما يزول هذا الشعور بحكة جلدية بسيطة وخفيفة، ونادرا ما قد يحدث تورم في الوجه والشفاه. تحذير: يجب استشارة الطبيب في حالة ظهور طفح جلدي بعد استعمال الكريم. يفضل عدم التعرض للشمس مباشرة بعد وضع الكريم. لا يجب تغيير أو الزيادة في الكمية. يستخدم هذا الكريم لفترة محدودة. يفضل استخدامه من مرة إلى مرتين يوميا فقط. وفي حالة استعماله لعلاج الطفح الحراري في فصل الصيف أو ما يعرف بالحمونيل، يفضل استخدامه بجانب الأدوية المضادة للحساسية لضمان نتائج أفضل. كيفية الاستعمال: أولا، يجب تنظيف اليدين جيدا قبل الاستخدام. تنظيف المنطقة المراد وضع الكريم عليها وتجفيفها جيدا. ثم نقوم بوضع كمية مناسبة من الكريم مرة أو مرتين يوميا. لا تنسوا زيارتنا ومتابعتنا على مدونة ريتاج لمزيد من المواضيع والمعلومات حول كل ما يتعلق بالتغذية الصحية والجيدة، الزيوت والأعشاب الطبيعية، الصحة، الجمال، المرأة، الطفل، التغذية، الطبخ والحلويات. كما لا تنسوا الاشتراك معنا في قناتنا على اليوتيوب والضغط على الجرس ليصلكم دائما جديد الفيديوهات.